الأسماء والمسميات اللي بنطلقها في كتير من الأحيان على الأماكن وعلى المواقع دايما بيكون وراها مغزى ومعنى، وراء سبب تسمية هذه الأماكن والمواقع بهذه الأسماء. ودايما بنتساءل بنوع من الاستغراب ايه هو السر والدافع وراء تسمية هذه الأماكن وهذه المواقع بهذه الأسماء، وهل الموضوع وراء قصة وحكاية أم هي يعني تسمية علمية للمكان وللموقع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا محمود فوزي، وهنا دايما المعلومة السهلة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. في البداية أحب أشكر كل متابعين القناة، وبقدم لهم يعني باقة شكر وعرفان بالجميل بسبب يعني مساندتنا وتحفيزنا دايما على تقديم كل ما هو جديد، ويعني عرض المعلومات السهلة والمبسطة لحضراتكم بشكل ميسر وسهل للجميع. الموضوع اللي هنتكلم عنه النهاردة هو سبب وسر تسمية مسطح مائي هام، يعني دايما بنتساءل عن سبب تسميته، وهو البحر الأبيض المتوسط. وهل العلاقة أو هل يعني الاسم ليه علاقة باللون، أم هناك نوع من أنواع يعني السرية في تسمية هذا البحر العظيم بهذا الاسم؟ لازم نقول إن البحر المتوسط يعني نوع من أنواع البحار المغلقة، ولو اتكلمنا عنه هنقول إن هو أكبر يعني البحار في العالم، على العكس من بحر الفلبين البحر المفتوح في شمال المحيط الهادئ، وده أكبر البحار المفتوحة. لكن الأمر احنا مش بنتكلم عنه النهاردة، احنا بنتكلم عن البحار المغلقة. البحر المتوسط بحر عريق، وسبب في يعني نشأة حضارات يعني عظيمة، خاصة إن هو يعني بيتوسط قارات العالم القديم، أوروبا وآسيا وإفريقيا. ولو بنتكلم عن مساحة البحر المتوسط هنقول إن هي بتبلغ 2,962,800 كيلو متر مربع، ودي مساحة عظيمة جدا وعملاقة، وليها سبب رئيسي في تسمية البحر المتوسط بهذا الاسم. يا ريت دايما كده اللي بيتابعنا ينزل دلوقتي يعمل لنا اللايك الجميل، ويحفزنا دايما بالكومنت اللي بيقدم لنا الدعم وبالحافز. أحباب الكرام، البحر المتوسط يعني بيبلغ طوله حوالي 3600 كيلو متر، ودي مساحة عملاقة جدا، يعني من مضيق جبل طارق بين المغرب وأسبانيا في الغرب، وحتى الأناضول في بلاد تركيا في أقصى الشرق. دي مساحة عملاقة وجبارة، زائد إن البحر المتوسط بيبلغ أكبر عرض ليه في المنطقة بين الجمهورية الليبية الشقيقة وبدولة سلوفينيا في أوروبا، ودي يعني بتبلغ حوالي 1600 كيلو متر، ودي مساحة عملاقة جدا. وأعمق منطقة في يعني البحر المتوسط بيصل يعني عمقها لأكثر من 5200 يعني متر تحت سطح البحر، ودي دايما في الساحل اليوناني. زي ما قلنا ان البحر المتوسط سبب تسميته بهذا الاسم متوسط لانه يتوسط قارات العالم القديمة آسيا وافريقيا واوروبا. وسمي بالبحر الابيض لان البحارة لما كانوا بيبحروا في البحر الابيض المتوسط بيروا دايما اتساع هائل للبحر، ويعني بيظهر البحر فيه باللون الابيض، زائد وجود السحب الغمامية البيضاء اللي يعني بتضفي لون أبيض زاهي على صفحة مياه البحر الأبيض المتوسط، مما يعني جعل البحارة يطلقوا عليه البحر الأبيض. وبعد كده متوسط لأنه يتوسط قارات العالم القديم زي ما قلنا آسيا وإفريقيا وأوروبا. والبحر بيربط بين قارة أوروبا وشمال إفريقيا وجنوب شرق آسيا.
لو جينا نتكلم عن الدول اللي بيطل عليها البحر الأبيض المتوسط، فبنجد في قارة آسيا بلاد سوريا وفلسطين الحبيبة ولبنان. طبعا مش هنذكر حاجة تانية غير فلسطين الحبيبة، ما نقدرش نقول غير كده، فلسطين، سوريا، ولبنان الشقيقة. في افريقيا بنجد مصر الحبيبة وليبيا وتونس والجزائر والمغرب الحبيب. في الجانب الآخر من أوروبا بيطل على دول عظيمة جدا وكتيرة، فنجد عكس عقارب الساعة نتلاقي أسبانيا وموناكو، فرنسا، بالإضافة إلى كرواتيا، البوسنة والهرسك، الجبل الأسود، جبل طارق، إيطاليا، ألبانيا، وجزيرة مالطا، واليونان، بالإضافة إلى دولة تركيا. البحر أيضا بيوجد فيه العديد والعديد من الجزر، زي ما قلنا جزيرة مالطا ودي أشهرهم، وجزيرة كريت، بالإضافة إلى بعض الجزر الأخرى. لكن مالطا وكريت ودي اتكلمنا عنهم في الحملة الفرنسية في الفيديو اللي فات، دول من أعظم الجزر المطلة أو اللي يحتويها البحر الأبيض المتوسط. البحر الأبيض المتوسط شهد حركة التجارة بين الشرق وبين الغرب على مر العصور، وبنجد ان اضيق منطقة فيه هي منطقة مضيق جبل طارق اللي بيفصل البحر الابيض المتوسط عن المحيط الاطلنطي او المحيط الاطلسي، ودي المسافة بين دولة المغرب الشقيق ومملكة اسبانيا، وبيبلغ عرض المضيق حوالي 14 كيلو متر، وده او دي مساحة ضيقة جدا. معلومة هنا نحب نقولها عن البحر الأبيض المتوسط، إن سبب التلوث الهائل اللي بيتعرض ليه البحر الأبيض المتوسط، إن الفتحة أو المضيق اللي بيفصل المحيط الأطلنطي عن البحر المتوسط هي مضيق جبل طارق، فتحة ضيقة جدا 14 كيلومتر زي ما قلنا، ودي بتجعل البحر الأبيض المتوسط يغير ميته فترة كبيرة جدا بتصل لحوالي 80 سنة. علشان البحر الأبيض المتوسط يغير المية وتيجي دورة كاملة من المحيط تلف البحر وتتغير المية تاني وترجع للمحيط، بيستغرق الوقت حوالي 80 سنة، ودي فترة كبيرة جدا. واحنا عارفين ان البحر المتوسط بيعج بحركة هائلة للسفن بين الشرق وبين الغرب، خاصة ان هو بيطل على بلاد اوروبا الصناعية، والعكس في الجانب الآخر بلادنا، واحنا طبعا بلاد مستهلكة وبنستورد كمية هائلة من بلاد أوروبا. حركة التجارة وبين الشرق والغرب، والسفن العملاقة اللي بتحمل البترول من دول، خاصة من دول الخليج العربي. واحنا عارفين ان البحر بيتعرض هجمة من التلوث اللي بيأثر على الحياة البحرية في البحر العملاق. العرب في القديم أحبائي أطلقوا على البحر الأبيض المتوسط عدة أسماء. في البداية سموه البحر الشامي، لأن بلاد الشام زي ما احنا عارفين الجزيرة العربية كان بربطها ببلاد الشام رحلة من التجارة، رحلتي الشتاء والصيف زي ما احنا بنقول. عارفين ان دايما في الصيف كان أو في الشتاء كان عندهم بلاد اليمن وبلاد الشام، فأطلقوا على البحر الأبيض البحر الشامي. لما سيطرت الإمبراطورية الرومانية على جزء كبير من العالم وسيطرت على حركة الملاحة في البحر المتوسط، أطلق العرب على البحر الأبيض المتوسط بحر الروم، وظل الاسم لفترات طويلة إلى أن تغير الاسم في العصر الحديث. معلومة برضو خطأ شائع عن البحر المتوسط، ان دايما نقول ان البحر الاحمر هو اللي بيعج بالحياة البحرية الهائلة وخاصة الشعاب المرجانية، والبحر الابيض المتوسط خالي من الشعاب المرجانية، ودي معلومة خاطئة. طبعا الشعاب المرجانية الهائلة انقرضت واختفت من البحر الابيض المتوسط منذ آلاف السنين، لكن هناك بعض الشعاب المرجانية النادرة والقليلة اللي بتكمن في قاع البحر في أماكن قليلة،
وبيدل على وجود الشعاب المرجانية في البحر الأبيض المتوسط، ولكن بكميات قليلة، وهي مهددة بالاختفاء والانقراض نتيجة التلوث الهائل اللي بيتعرض ليه البحر الأبيض المتوسط. وكده يا حبايبي يكون احنا النهاردة قدمنا لكم يعني معلومة سهلة ومبسطة وميسرة عن البحر الأبيض المتوسط وسبب تسمية هذا البحر بهذا الاسم. أتمنى من حبايبي أن تكون المعلومة أفادتهم. دايما اللايك اللي بنحب يعني تدعمونا به والكومنت الجميل نكبر بيكم وليكم إن شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.